و bien sûr l'équipe نقعدوا toujours في اجواء النهائي، وان شاء الله الجزائر يفوزوا بالكاس. شكون ينضم؟ خويا العزيز، خويا كادر، نحبك ونموت عليك كادر. مرحبا بك وراك نورت لنا قطر. عجبني كيف قلت له مرحبا بك، راك في بلادك. ها انت يدخل مطر مطر تونس العزيز. لا لا، قطر يا قطر والاهداف كالمطر. العزيز موت عليك. الله يحفظك. قادر خو هكذا يجوز finale وكاين surprise غدوه باذن الله، تبعوا برك. اما ونسي سادتي، فريق الابيض فريق الحناضله، ابناء ابا حنظلي ابا غراب السبع. شو؟ لا لا لا، ما تحكش من هناك. لا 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 لا، يلعب الان الفريق الحنيضلي الابيض. هيا يا فريق، هذو كاع اولاد ابا حنظلي غراب السبع. هيا يا حدا من هناك فريق الازرق، هذوك ابناء ابو حزحز بن ابي قرقر الخامس. شوف ممتازه، فريق الحنظلي زروقه زروقه شويه، لكن عندهم الدراهم. هيا، لا يماركون، لا لا لا، لا. والحنظلي المدافع حنظلوقوس ينطلق بها حنظلوفيتش، ولا لا يقلف فريق لا لا.